أنا زوجة وأم ل3 أولاد، الأكبر عنده 21 سنة والاتنين التانيين توأم 18 سنة. واحد منهم اتعرض لشلل دماغي أثناء الولادة، فده تطلب إن هو محتاج رعاية خاصة من أول يوم. فكان في مشاوير كتير وشيل وتخاطب وعلاج طبيعي وتنمية مهارات ومدارس مخصوصة وكده، والحمد لله يعني قدر يبدأ حياته بقى في مدرسة بيروح ويجي وله حياته. بعد كذا سنة مامتي برضو ابتدت تحتاجني أكتر. أنا ساكنة تقريبا في نفس المنطقة، بس برضو مش يعني ما أقدرش أكون متواجدة طول اليوم معاها وأسيب ولادي، فجات لي فرصة ان انا اعزل وابقى ساكنة معاها في نفس الدور، وقفلت شقتي وجبت حاجتي كلها. ففي دلوقتي بقى في رعاية اكتر لمامتي، وده طبعا شيء بيطمني اكتر. اي حاجة بتحتاجها انتركام بالتليفون تنده لنا، او اي حد فينا بيروح يساعدها في اي حاجة هي محتاجاها. والدتي عايشة لوحدها بعد ما والدي توفى واخويا اتجوز. هو ساكن معانا في نفس العمارة برضو، بس برضو البنت غير اي حد تاني يقدر يراعي مامته، وانا ما انكرش برضو انها هي كمان بتساعدني في بعض الاحيان لما ببقى محتاجاها، يعني ربنا يخليها لي. واحنا بطبعنا كشرقيين بنبقى مرتبطين جدا باهالينا، وبرضو الكبير له احترامه ولازم نبقى كلنا متواجدين حواليه. وده برضو ما يمنعش ان انا برضو عندي مسؤولياتي بالنسبة لبيتي واسرتي غير مامتي، فده طبعا بيبقى لود عليا، لكن انا بحاول ارضي جميع الاطراف ومش لازم انسى نفسي انا كمان. واتمنى ان اللي حواليا كمان يعني يدوني المساحة بتاعتي علشان املى الخزان واقدر اديهم هم كمان. انا عزلت من 7 سنين وسكنت جنب مامتي في نفس الدور، ومن ساعتها يعني هي طبعا اكتر الحاجات اللي هي بتطلبها مني انا بعملها لها، او من غير ما تطلبها طبعا، مش كأداء يعني واجب او كده، لا بحب فعلا يعني. طبعا هي عارفة ان احنا لينا خصوصياتنا ولينا مواعيدنا تختلف عن مواعيدها، فده برضو هو ده اللي شجعني ان انا اخد شقة مستقلة، لان بطبع بيتنا الصحيان بدري، اللي عنده مدرسة اللي عنده شغل دراسة، يعني نظام البيوت بتختلف. لكن هي مش مضطرة مثلا تصحى بدري، او الغلبة اللي بتحصل الصبح ده مفيش داعي ان احنا نزعجها بيها، ليها اوقاتها وليها راحتها في بيتها مستقلة فيه. اللي بتحب تاكله بتاكله بطريقتها، وقت ما بتقدر تعمل اكل لنفسها طبعا بتعمله، ولو حبت تعمل اكل احنا مش قادرين نعمله برضو بتعمل لنا احنا، يعني برضو الخبرات متفاوتة ما بين هي تقدر تساعدني في ايه وانا اقدر اقدم لها ايه. 7 سنين انا جنبها، والكل فاهم ان ده جزء كبير من حياتي. اسرتي واخواتها واخويا وكل الناس مقدرة اللي انا بعمله، لكن انا يعني مش بدور على تاج ولا حاجة، انا بحبها وحابة ان انا اكون اوفر لها كل حاجة من غير ما تطلب مساعدة اي حد خارجي. ودي بتبقى مشكلة برضو، ان هو لما بنبقى محتاجين مساعدة حد مثلا، يعني لما بتلاقي نفسها تعبانة تفكر تجيب حد يقيم معاها بنت صغيرة او اي حد، وبعد كده ترجع تقول لا ده عبء نفسي عليا. الناس بتبقى متعودة تعيش براحتها من غير ما يكون في حد مراقبها، من غير ما في حد يطلع على خصوصياتها. وبرضو بالنسبة للناس الكبار بيفكروا ان لا فاينانشالي لا ما فيش داعي للبند ده، لا انا اقدر اتصرف من غير تدخل حد جديد على حياتي ويكشف اسراري واعمل عبء هياكل ايه ويشرب ايه ومشاكله. وممكن طبعا اي حد يجي ده مش مضمون او على بال ما يدخل في السيستم بتاعها، فده طبعا بيبقى عبء يعني. فده جزء احنا ما لجأنالوش يعني. في مجتمعنا الشرقي موضوع ان حد يراعي مامته ده طبعا شيء معتاد، يعني في اغلب البيوت وفي ديننا برضو بيحسنا على ذلك. بس بنيجي برضو فترة ان احنا بنبقى محتاجين خصوصية او راحة او بريك او كده، فمين طيب يراعيها مثلا في الفترة مثلا لو انا هاخد مع اسرتي اجازة او كده يعني. فاحنا بالنسبة لظروفنا احنا مثلا في امكانية ان مثلا خالتي الصغيرة تيجي تقعد معاها، او احنا ناخد مامتي تقعد معاها يومين
وهكذا، يعني ايه يكسروا عليها حدة ان هي لوحدها او لو احتاجت حاجة او كده يعني. لكن مين بقى مثلا يفكر ان طيب لا نقدر، مثلا الكبار دايما بيحبوا بيتهم ما بيحبوش يغيروا. طيب هي تجيلها فرصة ان هي مثلا تطلع رحلة، لا اكسل، لا خايفة اشترك وصحيا ما اقدرش. في شخصيات بتحب تخرج وفي شخصيات بتحب تفضل قاعدة في البيت ما تخرجش كتير يعني. لكن الاوبشنز موجودة. احنا مشتركين في نادي بيبقى بيقدم خدمات للرواد، بيبقى في عندهم نشاط، يحتفلوا اعياد ميلاد، في بيعملوا سباحة، في بيعملوا رياضة مخصوصة لكبار السن، وبيعملوا لهم رحلات مخصوصة برضو بيبقى ليها ديسكاونت مخصوص، وانا بحب احجز لها في الرحلات دي. وبرضو بتفضل شايله هم ان هي ممكن تتعب في اليوم ده، لا هتعبك معايا يا ستي انا راضيه بس نخرج، يعني زي دي يوز كده بره، مثلا بورسعيد حاجه قريبه 1 داي وبنرجع، فبتبقى لطيفه يعني. بس برضو بتبقى خايفه ان هي تحجز بعد كده صحتها ما تساعدهاش او كده، فربنا يسهل نقدر نوفر الموضوع ده كتير. ساعات انا ببقى تعبانه واللي حواليا بيحسوا ان هي برضو محتاجه رعايه، طب نعمل ايه نسوي ايه؟ في اقتراح ان تروح دار مسنين. فانا لما سمعت القصه دي طبعا اعتبرتها اهانه شديده جدا في مجتمعنا، مش اي حد ممكن يروح دار مسنين، معنى كده ان ايه يعني ملوش اهل يرعوه، لا هو حمله تقل. فاللي اقترحت الاقتراح ده قلت لها خلاص اوكي، انت حاولي تقنعي ماما، وهي لو وافقت انا مستعده اوديها. يعني رميت الكوره في ملعب مامتي، بس طبعا لا هي يعني ما حبذتش موضوع زي كده، يعني بيبقى صعب. في مجتمعنا طبعا ثقافه ان حد يتحط في دار مسنين يعني هو كده فاقد الاهليه، هو ملوش حد يهتم بيه، هو سنينه اللي ضيعها في تربيه ولاده راحت هدر، ملقاش اللي يسقيه كوبايه ميه او يناوله دواء لدرجه ان هو يحتاج يروح دار مسنين حد يهتم بيه. اكيد في ناس تانية بتبقى تتقبل الموضوع ده وبتروح، مع دور المسنين فعلا مليانه يعني، وبتتفاوت في الاسعار وفي الاهتمامات وفي الرعايه، وتقدر تقدم ايه وما تقدرش تقدم ايه. وبرضه في السن الكبير ده صعب ان هم يغيروا، بس لو الظروف بتضطرهم بيروحوا لاسباب عده يعني. لكن في حالتنا احنا الموضوع كان مرفوض وما احتاجناش للدرجه دي يعني. لو كان دار المسنين بيقدم خدمه كويسه لكبار السن، في برضو مسنين لا يفضلوا تحت اي ضغوط برضو يتولوا مسؤوليه نفسهم في بيتهم، يتعرضوا بقى للي يتعرضوا له، ممكن لا قدر الله كومة سكر او يقعوا ما يلاقوش حد يشيلهم او كده. لكن لو هم كانوا في دار مسنين الموضوع ده طبعا بيبقى متوفر، فطبعا بيبقى احسن لو هم في رعايه او في كاميرات او في حد يعني برضو مهما كان مسؤول عنهم مسؤوليه، ودي كوظيفه برضو بتوفر رعايه و 24 hours يعني. ممكن في الحقيقه انا مش عارفه هم بيوفروا ايه بالظبط، بس اكيد طبعا في اي ظروف مثلا ممكن ما تقع وهي جنبي في الشقه اللي جنبي ما طالتش التليفون علشان تتصل بيا تقول لي الحقيني انا وقعت مثلا مش في التوقيت اللي انا بزورها فيه، فعلشان توصل لتليفون وتتصل بيا عملت رولينج على الارض، طبعا ده ضرها اكتر عظمها او عضلاتها او كده، فهي وقعت ما جرالهاش حاجه، بس علشان تقول حد يقومني برضو حصل لها مشكله. فموضوع الساعات اللي بيبقى فيها بيب مثلا او كده ده حاجات مش منتشره عندنا يعني، لان برضو مهما كان مجتمعنا دايما الكبار في السن الى حد كبير محاطين بولادهم، او بيجيبوا مثلا، انا اعرف حاله جايبه شغاله صغيره بس ونس مع الام، هي مش محتاجه ولا حاجه بس عشان يبقوا مطمنين انها ما تباتش لوحدها او كده. مجتمعنا الشرقي بيفرض علينا اراء حتى لو ان هي ممكن تلاقي رعايه كويسه في دار المسنين، الا ان برضو مجتمعنا لا بيفضل انها تقعد لوحدها، او حتى برضو هي الكبار السن نفسهم بيفضلوا ان هم يقعدوا لوحدهم واستقلالهم وكده لمجرد بس الشكل الاجتماعي. لكن لو راحوا دور رعايه اكيد هيلاقوا رعايه كويسه ويتاقلموا، وممكن تبقى اضافه لحياتهم تبقى حاجه كويسه. بس برضو احنا ما زلنا مجتمع شرقي ومقيد بنظره المجتمع والمحيطين اكتر من رغبات الانسان وايه اللي يفيده اكتر.
بالنسبة بقى للي بيراعوا المسنين، مين يراعيهم؟ يا ريت لو كان يبقى في مثلا أنشطة مخصوص للي بيراعوا دول. ممكن يكون مثلا جروبس، ممكن يكون جمعيات بتوفر لنا معلومات، بتوفر لنا وسائل ترفيه مخصوصة لينا، بتوفر لنا تدريب معين، إرشاد، يسهلوا علينا مثلا حاجات. ممكن يظهر سيمتومز على مثلا اللي معانا واحنا ما نعرفش ان دي مقدمة لحاجة لا قدر الله تبقى مش كويسة، لان احنا في الاول وفي الاخر احنا المسؤولين عنهم بعد ربنا طبعا. مثلا لو بيحصل مثلا اصفرار في الوجه، هل ده معناه مثلا ان ده ضعف في الدورة الدموية؟ مين هيقول لنا مثلا؟ فيا ريت لو يبقى في عيادات مثلا مخصوصة برضو لكبار السن، ويبقى فيها إرشاد برضو للي بيراعوهم، ويبقى في مثلا متابعة دورية شهرية تكون قريبة، أو يبقى زيارة في البيوت. وطبعا بالنسبة لناس تانية لو الموضوع هيبقى مكلف، أكيد طبعا دي كل حاجة تبقى مكلفة، في ناس هتبتدي تستغنى عنها، وفي ناس أولوياتها إن لا الراحة واطمئنان على الناس دي وكده. برضو لو في حاجة زي داي كير بالنسبة للكبار السن، احنا لو احنا عندنا مشاوير طويلة وهي صحيا ما فيش حد يقدر يرعاها النهاردة وعندي حاجة ضروري، ممكن برضو لو في حاجة تتوفر زي دار مسنين، بس ممكن رعاية يوم، او مثلا نيرس تيجي يوم واحد بس تقدم الخدمة اللي هي محتاجاها يعني.